الو. لك شو نايم لهلا؟ مين؟ مراد؟ لا ابن عمه. قوم قوم صحصح وحاكيني، قوم. شو بدك قلي؟ شلون بدي اقول لك شو؟ قوم صحصح وحكيني مثل الخلق. شوف مراد، إذا عندك شيء قوله، أنا ماني فايق لك أو بسكر. ها؟ لحظة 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 لحظة، قل لي أنت وين خادم عسكرية؟ لك أخي أنت هلا قل لي. إيه ممتاز. لا ولا شيء، بس حكى معي خالد. عن جد؟ أنت جد عم تحكي؟ طيب شلون بقى؟ طيب يلا روح روح، بحكيك بعدين، مع السلامة.